على نعمه. وأعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة، نصح الأمة وكشف الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، فاتقوا الله تعالى، فإن تقوى الله تعالى من بلاد الحسنات. فيا عباد الله، قد كلمتكم عن حاجات كثيرة، مثلا الإيمان والإسلام والأيتام والسائلين والفقراء. يقول الله سبحانه وتعالى في شأن حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم: والضحى بالحلقة والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. الآخرة خير وخير وخير لك من الأولى. ثم يقول للنبي صلى الله عليه وسلم: لأنه جاهد في الله حق جهاده، ويبكي بتحقير الناس، فيقول: ولسوف ترضى وما ودعك ربك وما قلى ولسوف يؤتيك ربك فترضى. ثم قد كلمت: ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. يتفكر في التوحيد، يشاهد ويحاول يجتنب من الشرك كما تكلمت. ووجدك ضالا فهدى. فألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. فيا عباد الله، أدعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا ويوفقكم لما يحب ويرضى، لأن الإيمان المطلوب ما بلغنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بوحي الله سبحانه وتعالى، والأعمال الصالحة المقبولة يكون تعبير لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. وإن فقد الأحد فلا عمل. الإنسان مخلص، والمؤمن قوي في التوحيد، لا يشرك بالله، ولكن يعمل عملا صالحا غير سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهذا الأعمال غير مقبولة. والشخص الثاني يتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم 100%، ولكن إيمانه ضعيف، فيها الشرك أو شبهات من الشرك كما وضح له. ويقول سبحانه وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. فيا عباد الله،
ittabi'u sunnata rasulikum sallallahu alaihi wasallam wa khudhu manasikakum kama akhbarana. Khudhu manasikakum wa kama akhbarana sallu kama ra'aytumuni usalli wa jami'il a'mal as-salihah. Barakallahu lana wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amara. Asyhadu an la ilaha illallah irghaman liman jahada wa kafara. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad. Fa ya ibadallah ittaqullaha ta'ala min sama'il lahu hudurul khabar. Wa antahu amma nahakum an wa zajar. Liannu amarna subhanahu wa ta'ala fal ya'budu rabb hadzal bait. Laysa al-bait rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Al-matlub ita'at Rasul sallallahu alaihi wasallam laysa ibadah. والمطلوب قال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى عليه وعلى صلى الله عليه وسلم ادعوا الله سبحانه وتعالى وصلوا على النبي. فإطاعة عبادة الله كتاب الرسول ولأخذ القرب نقول صلوا عليه درود كما أخبر الله تعالى فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي عن الخلفاء الراشدين المهديين الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.